ساعات بتواجهك مشكلة لما بتيجي تنزل تطبيق وبتجيلك التطبيق ليس مثبت. في الفيديو ده هنحل المشكلة دي مع بعضينا من غير اي تعقيد بإذن الله هيجابلنا. يا ريت تتابع معايا الفيديو للنهاية، وما تنساش الدعم بتاعك باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد. ويلا بينا نبدأ الفيديو. تعالوا كده على طول نخش على الشرح مع بعضينا. اول حاجة هتاجي على الاعدادات، تمام. بعد كده بتاجي على التطبيقات، تمام زي ما انتم شايفين كده. بعد كده إدارة التطبيقات بتدوس عليها كده زي ما احنا شايفين مع بعضنا، تمام. بننتظر يتحمل معانا التطبيقات كده اتحمل معانا يا جماعة زي ما انتم شايفين. بعد كده بناجي على المتجر بتاع التطبيقات اللي هو متجر بلاي، تمام. كده يا جماعة جينا على المتجر بلاي، بندوس عليه زي ما انتم شايفين. بعد كده بناجي على استخدام سعة التخزين وبندوس عليه زي ما احنا شايفين كده، وبندوس مساحة البيانات حذف، تمام. ومساحة التخزين برضو تحذفوها زي ما انتم شايفين كده. بمعنى الكلمة ان هو فضلك مساحة على التليفون بتاعك او على التطبيق بتاع متجر بلاي. بعد كده بتجي على التعطيل، تمام، تعطيل تطبيق. وبعد كده بتعمل ايقاف التليفون، تمام، بتعمل له وضع طيران كده. الشبكة معاك عملت بعد كده بتيجي اول ما الشبكة تفصل، تمام. بعد كده بتيجي تشغل وضع الطيران وتروح تنزل التطبيق زي ما انت عايز. مش هتواجهك بعد كده اي مشاكل، لانك انت عملت ايه؟ لانك مساحة التخزين اللي هي مساحة البيانات او مساحة التخزين. وكده باذن الله نكون التطبيق هيكون معاك مساحة فيه وتقدر تنزل التطبيق بتاعك من غير ما تفضل مساحة الهاتف بتاعك ولا فيديوهات ولا اي حاجة. وكده باذن الله نكون خلصنا الشرح ده. ويا ريت ما تنساش الدعم بتاعك باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس والتعليق الجميل.